اهلا وسهلا ومرحبا بكم اليوم في حلقتنا جديدة باش نلعبوا مع بعضنا Master League بالدوري التونسي. تابعوا مع بعضنا، نعملوا جديد، استناو شوية، تخطاو، نعملوا محترف، نحطوها 10 دقايق. OK، اختار تونس، تونس. نشوفوا مع بعضنا، نختاروا تونس، بلد المنظم، بلد اللي بالشارع، نسميه المدير الفني. نسميه المدير الفني، سامحوني لحظة. شوفوا مع بعضنا، شوفوا المشكلة اللي عندي ومن بعديك نرجعوا مع بعضنا. حلنا المشكلة، تو نمشيو للمظهر، نعملوا الوجه، نختاروا لون البشرة، نبدلوها لون البشرة، نعملوا هكا، نخرجوا توا، نمشيو تصفية الشعر افتراضي قصير، ونخرجو نشر نظارة. OK، ولا نشوفو انشاء صورة. لحظة لحظة، نجمو نشوفو مع بعضنا توا ولا لا؟ خلي هكا خير. OK، لائحة الفريق، اختاروا الدوري التونسي والترجي الرياضي التونسي، مباراة جماعية، خلوها فتح. OK، توا نستناو مع بعضنا شنو الدوري التونسي. نستناو مع بعضنا باش يقوموا بتقديم المدير الفني اللي هو انا. كما نشوفوا لقد انضممت الى منصب المدير الفني. نعمل تأكيد، مرحبا بك سكرتير النادي. OK، نحن شنو نلعبو Champions League خاطر ما عندناش كونفدرالية، نلعبو Champions League. كما نشوفوا مفاوضات هذايا، مفاوضات جارية، لحارس مرمى نبيعوه، نبيعوه حارس المرمى، قبول الشروط، نعم، تسريح. كما نشوفوا هذا كل شيء، تقديم الوقت، تقديم الوقت، استنوا شوية. يوم التفاوض، نشوفوا حاجات، نشوفوا مع بعضنا شنو فما. تقرير شخصية اللاعبين، جي تي، نقوموا نحن، نعم، الجنسية، جنسية أمريكانية، اختاروا كولومبيا، نكتبوا اسم اللاعب، نعملوا بحث، سانشيز واحد، كوادرادو، فالكاو. قوموا نحن بالتعاقد مع فالكاو. كما نشوفوا هذا كوادرادو. كلهم هذوما اللاعبين تاع المنتخب الكولومبي. هذايا فرصة باش تتعرفوا كيفاش تعملوا تشوفوا اللاعبين. كما نشوفوا جيمس رودريغيز، كلهم لاعبين. هذايا راسا كيما نشوفوا توا نقدموا، سامحوني نخرجوا مفاوضات تقديم الوقت التالي. يوم التفاوض باش يردوا عليا يا اما اي يا اما لا. شوفوا مع بعضنا مفاوضات تعثرت، تحقيق اكتشاف اللاعبين. يعني هسه تصوروا انتم انيستا في الاسبيرانس. شوفوا دي بي نحنا، نعم تقديم الوقت التالي. شوفوا مع بعضنا يوم التفاوض. تحديث مفاوضات الانتقال، نشوفوا مفاوضات، نقبل الشروط. نعم تقديم الوقت. هكا نكون وصلنا لنهاية الحلقة بتاعنا. نبقاو نتبعو في الماستر ليج. انضم ديباي إلى فريق، نعملو الساعة حفظ ذات تهانينا تعاقدت مع، نعملو حفظ الساعة قبل ما نخرجو. ما تنساوش باش تحطونا like على الفيديو، باش تعملوا subscribe، ونتقابلوا في الحلقة الجاية. تشاو في الفيديو الجاي ان شاء الله نعملو حاجة باهية. في الامان.